تفضل يا عمتي، روحي اعتذري من امك. يلا لا تسوي لي تشك ما تشك، لا اصكك كف على عينك. هذه امك جنتك ونارك، ذلفي بوسي راسها وطيبه خاطرها بكلمتين. لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله، استغفر الله. امي حبيبتي للحين زعلانه علي؟ ما خلاص قلت لك انا اسفه. معقوله يا انفال؟ معقوله تشين عندي تقولي لي انا اسفه؟ ما خفتي علي يا يمه؟ ما خفتي يصير فيني شيء؟ ما خفتي من محاتاتي عليك؟ يمه ايش فيك؟ انت عبالك ان انا ما عندي قلب؟ لا يمه عندك قلب، دليل انك انت خفتي على امك. انا ودارك يا يمه، أنا وخواتك الماي مو قادرين نشربه، عبالنا فيك شيء. كذي تروحين بدون ما ندري؟ اتصلي قولي. حرام عليك يا يمه، قلبي بغى يوقف. انت بنتي، عارفه شنو بنتي يا انفال؟ زيني ما انا اسفه وما عيدها وحقك علي وانا غلطانه بعد. وهذا انت يا انفال تقصين علي بكلمتين، يمه انا اسفه وانا غلطانه وما عيدها. المره اللي طافت قلت لك احش ريولك، ما قطعتي كلامي، دستي على كلامي وسويت اللي براسك. ما خلاص تكفين. انفال يمه، انت بنتي. يمه حبيبتي، ترى قلب الام ما حد مثله. باكر ان شاء الله بتتزوجين، بيصير عندك عيال، وتعرفين يعني شنو ام. الأم يا يمة إذا شافت واحد من عيالها مريض هي تطيح مريضة مكانه. الأم يا يمة إذا شافت فيه هم تشيل هي الهم علشان عيالها ما يحسون. عرفتي شنو الأم؟ الأم تحات عيالها منهم وصغار لين يكبرون. أنا قلت يا يمة كبرتوا وبعتمد عليكم بعد الله، أنت قاعدة تزيدين همي هم يا أنفال. أنا ما أدري شو اللي ناقصك. أدري تشوفين الدنيا وتشوفين هالبنات ولابسين وطالعين، وانتي ما شاء الله مو قصرك شيء، كل شيء عندك يا أنفال. ليش يا يمه تخليني أغضب عليك؟ ليش يا يمه تبيني أموت قهر؟ يمه حالك حال خواتك، ربيتك، قولي لي شو اللي قصرك بس. يا يمه اسم الله عليك لا تقولين كذي. ها أوعدك أنا بعد ما أعيدها كلش. قلتي هالحكي قبل وماكو فايدة فيك يا أنفال. يمه هالمرة غير. ما أدري شو أقول. راضي علي؟ تعالي. عسى الله يهديك ويصلح حالك يا يمه. يمه ابي لك الزين. يمه انفال ادور لك الزين. يا يمه باكر الناس بتتكلم علي. باكر يقولون هي ما عرفت تربي بناتها. ينقص لسانه يمه اللي يقول كذي. لا يا يمه ما راح ينقص لسانهم، تدرين ليش؟ افعالك هي اللي تخليهم يتكلمون. خلاص يمه تكفين خلاص. خلاص بشوفي أنفال، بعطيك هالمرة بعد. لا مو راضية عليك يمه تكفين لا تقولين كذي. خلاص بقيت شوي ما بقيتش. لا ما يهون عليك بعد فوق شيء جوات عينك.